بديت ب100,000، مو لأن واثق، بس لأن الفضول كان أقوى من الحساب. بالبداية كلش كان هادي، لا ربح يخوف ولا خسارة تنبه، بس اللحظة اللي تحس بيها انك مسيطر غالبا هي اخطر لحظة. انت شنو رأيك بهيش نقطة؟ تكمل لو توقف؟ حتى تحصل على البونص على الايداع بنسبة 100% لازم تسجل وياي بهاي الطريقة. اولا تضغط بنقرة واحدة، من بعدها راح تسجل البلد مالتك وتخلي المكافأة الكايزو، ومن بعدها تخلي ال promo code اللي هي 8x6g، وراح تحصل على نسبة 100%. تمام يا ولد، فراح نبلش. اول شي راح نفوت على كل الالعاب. مثل ما جاي تشوفون المبلغ عندي 400,000. فاول شي راح نروح على لعبة التفاحة. راح اجي راح ابدا ب19,000، فراح اجي اختار هذه هنا. طبعا طلعت تفاحة مأكولة، ارجع اكمل. هسه بما انه خسرنا مرتين راح اضاعف المبلغ واتوكل بالمضاعفة. حلو، نكمل عادي، ماكو اي مشكلة. 74,000، رجعنا تقريبا شوية من المبلغ اللي خسرناه. راح اجي على لعبة كريستال، طبعا راح اجي اضاعف المبلغ هنا. يلا كريستال، كريستال يا معودة. 38,000، رجعونا يا نفسهم. ايش تحكي؟ كله خسارة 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 خسارة. راح اجي يا ولد، طبعا راح ادخل ب100,000، ادخل ب100,000. هسه عندنا 212 دينار. تمام، راح ادخل ب100,000 ونبقي 100,000 ثانية. فنبلش. ما شفت ايش قد انفجرت الطيارة. اسحب. حلو، تقريبا رجعنا شوية من المبلغ. فهسه راح ارجع هنا وارجع اروح على لعبة وين اللعبة؟ Gold. اجي اكتب Gold، هاي لعبة Gold. نفوت على لعبة Gold حتى نضاعف المبلغ عندنا. نفوت اول شي ب300 دينار، بعدها ادخل 10,000. حلو، اسحب واطلع. هسه نروح على لعبة، ننزل شوية، ننزل نجي على هاي اللعبة. احنا نحاول نصعد المبلغ، ندخل ب10,000، نختار هذني 20,000، 26. حلو، 35,000، اسحب واطلع. رجعنا تقريبا المبلغ اللي خسرناه، كل المبلغ رجعناه. فمثل ما شفتوا، فهسه راح ادخل ب40 هذا ال game، فاحاول اصعد المبلغ عندي على 2.5 انفجرت، فنحاول نصعد المبلغ. هسه ادخل هنا جوا نفس الشي ب40. اسحب، وهاي بقيعة 3، اسحب. حلو، 500,000 وصلنا حاليا. حلو، هسه انفجرت على 4، نكمل ب40,000 وهنا 50,000. اصعد شوية شوية، اسحب اسحب. حلو، 600,000 وصلنا مثل ما جاي يشوفون من لعبة كراش. هسه نروح نطلع، نروح نغير على غير لعبة. راح اجي على لعبة التفاحة بس ما اذب مبلغ قوي. تمام، نحاول نصعد. ايش تحكي؟ طرف لساني. 4,000 على X 4. حلو، نجي ننزل، نجي على هاي اللعبة. هسه راح اجي ادخل ب10,000 ونختار هذني الجواهر. لا، نكمل مرة ثانية عادي لو حتى خسرنا. ايش قد؟ اسحب واطلع. هسه نرجع على لعبة كراش. اويلي يابا كراش معلقة. هسه راح اجي ادخل هنا ب50 وهنا. ب10,000، تمام. كله فوز عندنا، انفجرت على 4 يمكن. اسحب اسحب، حلو. 700,000 حرفيا خوش وصلناه. وهاي استراتيجية يعني مجربة والله، وانا قدامك من 100,000، حرفيا 100,000. فنكمل ننزل على غير لعبة، نجي على لعبة gold 300. لا لو مخسرنا نروح على لعبة التفاحة، نجي ندخل ب1200، اصعد 1200، الزم هذا السرم، اسحب واطلع. نرجع على لعبة crash. يلا يا لعبة crash لا تفشلينا crash، اللي نضاعف المبلغ. مشكلة انفجرت بالاثنين تقريبا، 2. ندخل ب50,000. اسحب، حلو. 800,000 وصلنا، nice. تعال اطلع، نجي على لعبة الزار، نجي هنا 1. هاي شنو؟ جيمين واحد ورا الثاني فوز. نروح نكمل على غير لعبة، نجي على هاي مالت الورق، نسحب ورق. ندخل ب4000، اسحب اسحب اسحب. هاي شنو؟ التقط، ما ادري شنو القصة هنا. ننزل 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 ننزل، اكو لعبة ثانية هذه اللي هي نفس هاي والله. تعال banana، لا مو هاي. هذه نجي ندخلها ب9000. تعال جيب هاي، وين رجعتنا؟ 19,000، حلو. X 3، يلا بس وحدة، دكملي وحدة. حلو، اخذ هاي، حلو. بونص 28,000. تعال لعبة crash، العاب 20، 28. هسه المفروض انه بما انه هي، شوفوا يا ولد شوف الفوز، بس لا هذا ال game خسارة. المفروض يعني تعبر الاثنين، المفروض، لان صعدت على 28. لا ما طلعت. 10,000، راح ادخل ب10,000. ننتظر. هاي شنو صعدت؟ اسحب. 32,000، مو مشكلة. هسه احنا نحاول نوصل 1,000,000 ونغلق الفيديو، لان بلشنا ب100,000. تمام يا ولد. 40، 50، 50، 100. ايش قد علي؟ 11. nice. لا 100، ادخل 100. 1 ب1، 1 ب1 ب1. يعني هذا ال game لازم تصعد. لا والله توني حطيت ايدي على السحب، والله توني خليتها. نجازف، نجازف لو لا، نجازف لو لا. نزلنا على 400,000. شو كنت تصعدين؟ لو بس ادري شوكت تصعدين. باعوا الخسارات. صعدي يا معودة. راح اجازف بال200,000 كلهن. ما عندنا غير حل والله. اسحب، رجع المبلغ، رجع المبلغ، رجعنا المبلغ كله. حلو. من 200,000 طلعنا 500,000، ومن 40,000 140,000. nice. واحد عراق. ايش قد؟ شنو؟ نيجي ندخل هنا. يلا إنه باقي 300,000، جيبهن واطلع. لا، ليش ما ضاعفت المبلغ؟ ليش ما ضاعفت المبلغ؟ ليش ما ضاعفته؟ لو هنا مضاعف المبلغ كان وصلنا المليون. يلا عادي. 18 وقبل 14. what. هسه راح ابدل اللعبة، العب غير لعبة، العب مثلا هذه تفاحة هيك مال كلاوات. not now. تعال هنا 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 هنا. ماكو هيك خسارة يعني. نروح على لعبة gold شوية، لعبة gold دللينا. لا مو 200,000 يا معود، 40,000 راحن. نرجع على لعبة كراش، ادخلها ب200، هنايا 40. لا ايش قد دخلت؟ شو ب800 يقول. ايش قد؟ واحد. لا ما عندي غير حل والله. هاي 165. تعال ادخل 100، ادخل هنا بال40. توني ردت اسحب. شو تقولون من 50 نقدر نصعدها لو لا؟ من 50 العب. تعال ارجع على 10,000، وهنايا 4. 10,000 صدق تحكي. ولهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى عجبكم. لا تنسوا تخلون like واشتراك، ولا تنسى التسجيل داخل promo code. مع السلامة.